الله وبركاته. اولا الله ينصر سيدنا على الاعانة اللي صيفط في عز الظروف اللي كاينه دابا، وفي قافله الصمود اللي قعدوا عليهم بالهراوه المصريين وغيرجعوا بلا وقت. الحمد لله كان ليه نيه العمى في عكازو، خرجوا المغرب منهم ومسحوا ديك الخريطة ديال الصحراء وداروا برسم انهم هما غاديين يحرروا فلسطين. واش واحد ما عندوش المعونة ما ياكل غادي براسو؟ واش غادي تفرج في الناس كتموت من الجوع؟ غادي تفرج في الناس شنو؟ الحمد لله في عز هاد الازمة مشاو طائرتين مملوءين بالمواد الغذائية وبالغطاء وبالادويه. يا ربي تشافي سيدنا، ويا ربي تخليه لينا تاج فوق راسنا، ويا ربي تعلي درجتهم على الصلاة وعلى النبي. الحمد لله اللي الفلسطينيين جالسين كيقولوا فيها وكيمجدوا فيها في التيك توك معمرينو بيه. على كل حال حنا هادي من واحد الجهة انا فرحانة، هادي خطوة جميلة وكنتمنى سيدنا يبقى يديرها دائما، لان فعلا واخا نقولوا تازه قبل من غزة ملي كتشوفوا داكشي اللي كيديروا بالمواعن ديالهم هكا ميتين بالجوع ما تقبلهاش. هذه مسالة انسانيه ما تقبلهاش، حتى لداك اللي هو عدوك ما تقبلش لي يكون في داك الوضعية هذيك. وحنا الحمد لله ديننا دين التسامح، دين الاسلام دين التسامح ودين الانسانية. والحمد لله اللي سيدنا داير هاد كل مرة كيصيفط لهم كما قالوا. قال لي واحد الفلسطيني قال لي نتوما جايين باش غادي تحروها، باش غتنفعونا، ما جايبين ماكله، ما جايبين غطا، ما جايبين سلاح، جايين بروسكم واش تحميونا ولا نحميوكم. الحمد لله قال لهم اللي باغي يعاوننا راه عاونا ملك البلاد المغرب، وشكرا للمغاربة وكيمدح فينا وكل شيء. وماشي واحد ماشي جوج، التيك توك تبارك الله راه عامر بداك الشيء. اللي صيفطوا لينا طائرتين، صيفطهم لينا ملك البلاد ديال المغرب، وصيفط لينا وكيوريو داك الشيء. وواحد شي جزائري تيقول نقول الحقيقة، شنو الفرق ما بيننا حنا بهاد القافلة وشنو الفرق؟ ولكن انا غنقول لك الجزائري وليدي، واخا يعني عزيتينا وكرمتينا وفضلتينا على دياولك بديك الكلمة بانه شوفوا هاد القافلة جدات، وشوفوا المساعدة الحقيقية اللي ديال ملك المغرب كيعطي باليمنى وما يبينهاش باليسرى باش اللي بغاها صدقه بالسوره. جزاك الله خيرا. الحمد لله هذا اعتراف جميل. ولكن كاينه واحد القضية، هاد الليبيين وهاد الجزائريين، ما قلت انا الليبيين والجزائريين والتونسيين، خاصة التوانسة مع الجزائر، ملي درتو ديك القافلة ومشيتو ودايرين في الحديد ديالكم كامل خريطة ديال المغرب مبتوره ما فيهاش الصحراء، جيتو خويتونا الصحراء، درتو الاشهار زعما الصحراء، وراه دابا تندوف شاعله فيه العافية، بركي كنضربوا الجزائريين بالقرطاس وما وياكم. واش حيدوها هي في التواصل الاجتماعي؟ انا ما كنعرفش ندير المونتاج، كون نعرف ندير المونتاج نجيبهم ليكم وتشوفوهم. في قلب المخيم تعيطوا عاش الملك. هذا حاليا في هذه الصدمة اللي دايرين نتوما ديال البركين يجريو عليكم المصريين، جزاهم الله خيرا.